راه عندك التهاب نعيمه، راه من عطاني traitement داكشي من الحلقي وهذا. وانا نقول ليه ولكن راه حنكي راه هو اللي bloqué ليا. قال لي راه من الترويحه. شربت الدواء شويه، ما يقول لي واش ديري وديري لي اشعه هاد الراديو. مشيت درتو في الاشعه، ملي جيت قال لي الحمد لله ما عندك والو، خذي غير Laxol، وعطاني واحد l'anti-inflammatoire اخرى. واخا درتهم باقي ال blocage. دابا ملي كان ما كنحلش. دابا هادشي باغي نسول، دابا حليتي كتحسي بالالم في المفصل؟ اه، هو اصلا شحال هادي كان كيطرطق ليا. كيطرطق. هذا ماشي هذا، هاد الجهه. كان عندك النفاخ في الاول هنايا؟ لما كاين لا نفاخ لا والو، انا راه تعافيت. حيت دابا خص تعرف، حنا دابا نفرقوا ما بين المشاكل اللي كيجيو الفك. الفك عنده بزاف الامراض كيجيو، يا اما كتكون عندها علاقة بالاعصاب، الاعصاب les nerfs ديال الاول، يا اما كيكون مشكل في العضلات. انا راه هو ال muscle masséter، كاين بزاف العضلات. خاطر تعصبت. هادشي بغا نقول لك، كاين اكثرية بالنسبه، شوف العيالات كاملين كيجيو المشكل ديال الفك بسبب العصب. اكثرية الحالات اللي كيجيو بالعصب. كاين مشكل كيكون في المفصل. مفصل. مفصل مع l'âge، بنادم كيبدا يكبر كيولي، حيت المفصل بحالو بحال جميع المفاصل، حتى هو كيتعرض انه يكون فيه التهاب، كتبدا الخشونه في المفصل ديال الفك، TMJ هذا. هذا كيولي فيه التهاب. دابا في الحالة ديالك انت عندك مشكل يا اما بسبب العضلات متشنجين، يا اما بسبب stress. stress هو كيلعب دور. انت اصلا كتكون مستريسي ديما. اسكت. عافاك، ديما عندك stress. stress هو اللي خارج عليك اصلا جميع الامراض والمشاكل، يا اما stress يا اما المفصل. الراديو كما قال لك الطبيب ما عندك فيه والو صراحه. والو. ولكن بدات واحد شوية الخشونه في المفصل، هذا شوية فيه الخشونه في الراديو راه باين. خلي فمك مزيان، شوف. شوف، انا نوريك لك هنايا، نبرك لك هنايا بايدي، شوف واش كضرك البلاصة هنا. هذيك. في ال TMJ الشا. شوف هاد العضلات واش كيضروك هنا. هذيك. هادو متشنجين. Les muscles masséters، ال muscle masséter هنا، العضلة هذه تسيب الالم في البلاصة جيت الفك. voilà شي اللي قلت لك، عندها مشكل في المفصل. عندها اصلا عندها خشونة في المفصل، ولكن حتى العضلات متشنجين. هاد العضلات هادو ديال ال masséter، هاد العضلات هادو هذا فيهم مشكل، هادو عندي شوية الالتهاب هنا في العضلات. انا غير باش نبين لكم، يعني المشاكل راه كتكون كثيره، خاصنا نعرفوا بالضبط شنو خاصنا نعالجو وشنو نلقاو. اكثرية شي يكون عنده علاقة بال stress كما قالت، يقدر يكون التهاب بسبب الدراسه، الدراسة ما كيلعبوا دور. كان عندكم مشكل في الدراسة بخصوص دراسة العقل، حتى هما كيديروا هادشي. يعني ضروري خاصك تشوف طبيب ديال السنان، يشوف يقلب لك، دير الفحص ديالو حتى هو، حيت بعض المرات الدراسة ما كيبلوكيو الفك، ولا كيكون الالتهاب في اللثه، كيدير يكون عندنا شي ميكروب ولا شي حاجة وكيدير المشكل. يعني خصنا نعرفوا بالضبط شنو كاين عاد نحطوا العلاج. دابا في الحالة ديالها ما عندهاش مشكل هي في اللثة ولا في الدراس، ولكن مشكل عندها ان عندها واحد الخشونه في المفصل، زائد العضلات هنا متشنجين لها. دابا العلاج عندنا حنا غيقتصر على اننا نرخفوا الضغط على المفصل ونسولاجيو هاد les muscles هادو، هاد العضلات نخدموا عليهم، طلقوا التشنجات هما الاولين. تاخذي شي مغنيسيوم ولا شي حاجة؟ ما عطاك الطبيب شي حاجة تاخذيها واش تراشي؟ عطاني لا، عطاني لا مغنيسيوم ولا عطاني. مازال يلاه خرج لي واحد النوغو كان جا عندنا، عطاني قال لي خذي B12. B12. مزيان. خذي، كناخذو دابا. دابا ال stress هو كيلعب دور، الخدمة والتماره. ماشي غير تم، حتى في دار. Stress، علاش قلت لك انا العيالات اكثرية كيكونوا عرضه لهاد المشاكل، النساء كيكونوا عندهم stress بزاف. زيد اكثر مع جهدي. هاي البلاصة هادي. هاي فين ندير لك ال détecteur، ضروري باش نحدد النقطة نخدمها بالضبط، باش ما نكونش عشوائي في خدمتي. البلاصة غيكون فيها الالتهاب كثير، يلا نخدموا عليها. شو جيت الودن هنايا، جيت الودن هنا في هذا المشكل، عند الالتهاب في النقاط هادو هنا les muscles masséters. هاو فين هو، عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة نقاط نخدمو عليهم. عندنا في العلاج خاص ضروري نردو البال، حنا كيدوزو أعصاب، بالخصوص العصب السابع كيدوز من هنايا، يعني خصنا نردو ليه البال ما نتوشيوش، باش نقولك شوية sensible. هذا كيعتمدو بزاف على شدي مزيان بيدك هكا، شدي مزيان هادي، شدي مزيان هاكا صافي. خصنا نركزو على النقاط نخدموهم. والعلاج كيختلف من شخص لاخر حسب الحالة. دابا الحالة ديالك انت شوية، يعني كانت شي حاله اخرى ما نخدموش مع هاد la technique، يكونوا تقنيات بزاف، كنتي معاك غير هكا. هادو هما les techniques اللي كيعطيو résultat مزيان. ارتاحي بشوية عليك، sensation نمشي معاك بشوية شوية، حتى ال sensation نمشيو بشوية شوية. غادي تحسي بحال الضوء كيوخزك، تحسي به؟ صافي. رخفي فمك دابا، رخفي رخفي مزيان. شوف شحال الاول، ترخف على الاول oui، عاودي حلي. شوف الالم نقص ولا باقي بحالو؟ oui هنا باقي بحال الاول؟ لا نقص، زادت المسافة شوية، تزادت. برافو مزيان، غتولي مزيان ان شاء الله، ما تخافيش. ما عنديش معاك حصص كثيرة، نديرو حصص قليل دغيا. غير تعاوني راسك، ما تاكليش شي حاجة سخونة، الماكلة سخونة، وبقاي تمشي للدار خدي الثلج، الثلج، وبقاي شدي طرف ديال الثلج، بقاي تماسي به هنايا بحال هكا. ديرها سير الدار، ديرها جوج مرات في الصباح وفي الليل. الثلج عقلي مزيان، الثلج وماسي به هنايا، طريف ديال الثلج، وبقاي ديري به ماساج بحال هكا. ما ديريش pommade سخونة، ما تقربيش شي حاجة سخونة حتى داك الالتهاب، غير الثلج ماسي به. الحمام ما تمشيش ليه سخون، وجهك ما تعرضيش الحرارة بزاف، السخونيه والحرارة ما تعرضيش لها، غير الثلج، غير البرودة هنايا. صافي تترجع هذه السيمانة الجاية غتولي مزيان ان شاء الله. نزيدو شي 3 الحصات ولا 4. حلي مزيانه، ترخف الضغط على TMJ، ال muscle هنايا تولاشا. شوية الالتهاب اللي نخدمو ندير لها ديما، خصوص في هاد البلاصة هادي كاملة عندها. حاولي في النديغ ما تاكليش شي حاجة اللي قاصحة، بحال اللوز، كاوكاو، اي حاجة فيها القصوحيه. خفي على الفك شوية، ونقصي من العصب باش تعصبي، ما تستريسيش بزاف، راسك الراحة. حاولي تاخدي حتى المغنيسيوم يعاونك شوية.